هناك جمال من يوجد في برشلونة يود أن يتبضع من ليفربول. هناك أحاديث عن لويس دياز أنه قد يغادر ليفربول متجها إلى برشلونة، وهناك أيضا أحاديث أن برشلونة يود أن يستقدم ماركوس راشفورد من مانشستر يونايتد بعد انتهاء الإعارة لأستون فيلا. إذن الجناح الأيسر لبرشلونة قد يكون قادما من الدوري الإنجليزي في الموسم القادم. صحيح، أخبار راجت اليوم خصوصا حول دياز وحول راشفورد، خصوصا أن ليس فقط رغبة اللاعبين في المجيء إلى برشلونة، وهو أمر طبعا يسعد أي لاعب، على غرار ما تحدثت قبل قليل على ريال مدريد. هناك لاعبين كثيرين يريدون الانتماء أو الارتباط بأندية كبيرة، من ضمنها برشلونة، ومن ضمن هؤلاء اللاعبين صحيح بأن لويس دياز يريد اللعب في برشلونة، وكذلك ماركوس راشفورد الذي لم يجد بعد النادي الذي يمكن أن يعود معه إلى المستوى الذي كشفه أو ظهر به إلى العيان عالميا حينما كان لازال في مقتبل العمر، وهو الآن أصبح ذا خبرة، لكن تراجع مستواه وتراجع مستوى النادي الذي كان ينتمي إليه عموما، لأن المستوى ليس فقط مستوى ماركوس راشفورد الذي تراجع، بل مستوى مانشستر يونايتد بأكمله، لأنه باستثناء بلوغ الدور النهائي لدوري أوروبا فهو أنهى الموسم في المركز الرابع عشر أو الخامس عشر، وهو ترتيب ليس جديرا بفريق مثل مانشستر يونايتد. بالتالي للعودة إلى برشلونة يريد أن يعزز صفوفه أكثر، لكن لا ننسى بأن برشلونة تمكن من تقديم موسم جيد بفضل التشكيلة التي يضمها التشكيلة الأساسية، وكذلك البدلاء، إلى درجة أن البعض راح يقول بأن لدى برشلونة فريقين بدل الفريق الواحد، مما يعني بأن التعزيزات في هذه الفترة الصيفية بالنسبة لبرشلونة ستكون نوعية، وستكون أيضا بسعر زهيد، ولن تكون مكلفة كثيرا، لأن برشلونة لم يخرج بعد من الأزمة المالية ومن المواجهة مع الليغا التي لم تنتهي بعد حول احترام التوازنات المالية التي تفرضها الليغا، خصوصا فيما يتعلق بالكتلة المالية للرواتب. تحدثنا عن جمال. لهذا خرجت الأنباء بأن برشلونة قدم عرضا لليونايتد بشأن إعارة ماركوس راشفورد لموسم واحد، ثم إلزامية الشراء في الموسم القادم أو ما بعد القادم إن انضم في الموسم القادم. أظن بأن إلزامية الشراء ليس أمرا سهلا، لأن إذا تم الاتفاق على مبلغ أيا كان فعلى النادي أن يشتري اللاعب بعدها. أظن بأن الأحسن بالنسبة لبرشلونة هو أن يكون دون أن يكون هناك أي إلزامية. بالتالي لو كانت إعارة لا شك بأنها ستكون خطوة نحو استقدام اللاعب في انتظار معرفة رأي المعني الأول المدرب، إن كان يريده، إن كان يحتاجه، إن كان هو اللاعب الذي ينقصه ليجعل الفريق أقوى مما هو عليه. بالتالي بالنسبة لراشفورد علينا أن ننتظر قليلا لنعرف حقيقة ما يدور بين اللاعب ونادي مانشستر يونايتد من جهة ونادي برشلونة من جهة أخرى. لكن هناك أمر مهم بالنسبة لبرشلونة، هناك قضية حراس المرمى، لأن عودة تير شتيغن خلطت أوراق المدرب، والآن
الجميع يتحدث عن إمكانية رحيل تير شتيجن. لماذا؟ لأن الحارس البولندي جدد أو وافق على التجديد لموسم واحد، وهو الذي قام بأدوار لا بأس بها لحد الآن في الذود عن مرمى، ثم حتى بديله قبل مجيء الحارس البولندي كان هو الآخر جيد، وكان يقوم بالدور المطلوب منه. يبقى بالتأكيد أن الآن النادي يبحث ربما عن حارس أول غير تير شتيجن. لماذا؟ لأن بيع تير شتيجن أو التخلص من تير شتيجن العائد من إصابة، والجميع لا يعلم مدى جاهزيته ومدى قدراته الحقيقية الآن بعد هذا الغياب الطويل. بينما بالمقارنة لو تم بيعه أو تم فقط تسريحه سيكون قد سيترك مبلغا كبيرا، هو الذي يعتبر أعتقد من ضمن أكثر اللاعبين في برشلونة تقاضيا، أصحاب الرواتب العليا في برشلونة، مما يعني بأن النادي بفضل رحيل تير شتيجن سيتمكن من بلوغ جزء أو ربما حتى سيتمكن من بلوغ التوازنات المالية المطلوبة منه. جمال، أشكرك شكرا جزيلا على كل هذه المتابعات والأخبار. كنت معنا من العاصمة الإسبانية مدريد. والنجم الثالث في الليغا الإسبانية أتلتيكو مدريد أعلن تمديد عقد مهاجمه الفرنسي أنطوان غريزمان حتى عام 2027 في خطوة تبقي على هداف الفريق التاريخي في صفوفه لموسمين.